قال له كمل على النشاط ديالك، غيصبح حتى يفتح. ساروا على هذيك الحال حتى امر الله بالصباح تفرق داكشي اللي مجمع من ديك الوليمة. قال له يا اخي، قال له نعم. قال له عرفتي شنو حزنني وغضبني؟ قال له اشنو؟ قال لي الوقت اللي كنت بغيت نجي لعندك ونسيت هاد الهدايا اللي هي جبتها لك، وملي رجعت لبيت الناس ديالي صبت العبد، واحد العبد مشرط الحناك مع الزوجة ديالي، قتلته وعدمته، هادشي اللي غضبني. وملي جيت هنا لعندك مشيتي انت للصيد، انا في هذاك الشباب اللي كنطل على البستان ديالك في هذيك البحيرة كيخرج 40 عبد، حسبتهم 40 بنت، 40 جارية والزوجة ديالك، ها واحد العبد مشرط الحناك، وكل عبد شد وحده وسارو كيزاو. وانا قلت هادشي اللي وقع لي انا على القليل واللي وقع لاخي كثير. قال له شنو عمو؟ قال لي هادشي اللي كتقول لي. قال لي هادشي اللي كنقول لي اخي.